السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم ان شاء الله راح ندير السفه التونسيه. عندي هنا الطعام هذاك الرقيق كامل، درت له شوية زيت وشوية تاع الماء وحليته هكا. دركا نحطو يفور. بعد ما فار نحيته، ندير له الماء ونحلو. هاوليك رشيته بالماء مليح. دركا نخليه يشرب هذاك الماء ونعاود نردو يفور. بعد ما فار الفوره الثانية ندير له شوية سكر، ندير له الزبدة، هكا ونخلطهم، تذوب الزبدة ويذوب هذاك السكر. اللي يحب السكر زيادة يزيد اكثر، انا درت غير مغرف، وانتم اللي حبيتوا زيادة زيدوا. دركا نزيد له شوية تاع الرمان، نزيد له الزبيب، نزيد له التمر ونخلطهم. هاوليك من بعد ما خلطو دركا نديرو في الصحن التقديم ونرجع لكم. هذا هو الشكل النهائي تاعو هكا. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. اللي يحب يديروا طبقات كيما هذا هكا يديروا. نتمنى الوصفة تكون عجبتكم، ونتلاقاو في وصفه واحدة اخرى، ومع السلامة.